ادري انتم مسيح براس السنة تحتفلون، خلينا نفتهم، فهمونا. مسيح، ولك حتى المسيحي نايم منطمر خطيه، وكان علي يصيح، والاسلام حبيبي الزيتوي. لعنة الله عليكم. اي والله، ولك دورة السنة الهجرية وين والميلادية وين؟ وانتم حالكم انتم والله ما اعرف، شعب شي يسحب انتم، بس فهمونا. شفتوكم امريكي، شفتوكم مسيحي هسه لابس دشداشه، وانتم شعب مقلد. شققوا ملابسهم هناك خطيه، ما قاعد لاجئين كاتلهم الضيم، راح ينسد البيت خرب ساعة السوداء. ولك لاجئين خطيه وكاتلهم الوسخ ومشققه ملابسهم خطيه وشايل لاقونيه ويمشي، وهم مو جماعة وين يروح، كاظينهم سكاكين وهذا وثناره وعلى اغاني ويرقصون وصوروا. هذول شققوا ملابسهم، قاموا انهم يبيعون بناطيل مشققه. هاي شنو هاي؟ والله الغرب هم هيك يسوون. طيح الله حظكم. روحوا قلدوهم على الطيب، قلدوهم بالدين، قلدوهم بصناعة السيارات. بريج ما صانعين انتم، تتشا مال لباسكم انتم صيني، دماغ سزيه.